Donc نشوفوا d'abord la notion du degré d'un polynôme. Définition, soit un polynôme pi égale à 0 plus a1 fois x plus حتى ap x puissance pi, un élément de k de x, c'est un polynôme à coefficient dans k, avec ap différent de 0. هذه ضرورية. ap différent de 0. يعني هذاك آخر حد يكون le coefficient ديالو كيخالف 0. On appelle degré de pi et on note degré pi l'entier pi. Donc هذاك العدد pi أكبر درجة كنسميوه لو دوغري ديال لو بولينوم pi. الدرجة ديالو. Par convention, le degré ديال le polynôme nul est égal à moins l'infini. Donc le polynôme nul, degré ديالو هو moins l'infini par convention. يعني ميمكنش لي نطبق هاد لا ديفينيسيون اللي شفنا قبل. هادي par convention. On appelle terme dominant de pi l'homonyme à pi x puissance pi. هاديك آخر درجة مع le coefficient ديالها كنسميوه le terme dominant. Définition polynôme normalisé. كنقولو soit polynôme normalisé ou le polynôme unitaire. بحال هادي. On appelle polynôme normalisé ou unitaire un polynôme dont le terme dominant est égal à 1. Le terme dominant قلنا شنو هو أكبر درجة مع لو كويفيسيون. إلا كان هذاك لو كويفيسيون ديال أكبر درجة كيساوي 1 فراه كنقولو بلي لو بولينوم راه ان بولينوم unitaire ولا normalisé. Alors ناخدو ان exemple. ناخدو مثلا لو بولينوم pi égale à 1 plus x plus 2x carré. Alors le degré de pi شنو كيساوي degré de pi تيغالا 2. هاد لا بويسونس هاد أكبر درجة. علاش خدينا داك الشرط ديال أن بي يكون ديفيرون دو زيرو؟ لأنني هنا ممكن نزيد زيرو فوا إكس على بويسونس 3. On peut ajouter par exemple حتى لزيرو على بويسونس 5. زيرو فوا إكس على بويسونس 5. ولكن هنا ميمكنش لي نقول بلي الدوغيغي ديال هاد لو بولينوم هو 5. علاش؟ لأن لو كويفيسيون ديال إكس على بويسونس 5 تيغال زيرو. دونك غنمشي نشوف آخر درجة لي لو كويفيسيون ديالها ما تيساويش زيرو اللي هو 2x ou 2 fois x à la puissance 2. Donc le degré de pi est égal à 2. ناخدو مثلا q égale à racine de 2. Donc هذا un polynôme. Donc إلا بغينا نبينو راه un polynôme غنكتبو racine de 2 fois x à la puissance 0. مي هاد x à la puissance 0 ما تنكتبوهاش. يعني نردو البال نفرقو ما بين هاد q égale à racine de 2 راه un polynôme واخا ما نكتبش هاد x à la puissance 0 وما بين racine de 2 اللي هو عدد كينتمي ممكن نكتبها مثلا x تيغال على racine de 2 هادو يكون ان ريال ولا ان كومبلكس. الوغ هادو ماشي نفس الحاجة. دائما كنفرقو بين هاد الأمور في لا تيوري لي زونسومبل راه ماشي نفس الحاجة. هذا عدد بينما هذا ان بولينوم. متفقين؟ الوغ بالنسبة لكو شنو هو الدوغري ديالو؟ الدوغري دو كو هو هاد الراسين دو 2 فوا إكس على بويسونس 0. دونك الدوغري هو 0. إلا خدينا مثلا لو بولينوم دي إيغال 0 هذا لو بولينوم نول هذا لو دوغري ديالو باغ كونفونسيون يعني ما كنطبقوش هاديك لا ديفينيسيون باغ كونفونسيون تيغال موان لانفيني. صافي دوغري دو تي تيغال موان لانفيني. ناخدو ان بولينوم unitaire مثلا ناخدو هاد لو بولينوم مثلا t égale à 2 plus 2x moins x à la puissance 2 plus x à la puissance 4. Alors شنو هو le terme dominant هنايا؟ هو هاد x à la puissance 4 كاملة. إلا رجعنا لي بولينوم لي فاتو le terme dominant ديال بي شنو هو؟ هو 2x carré كاملة. بالنسبة ل q égale à racine de 2 le terme dominant هو racine de 2 fois ولا racine de 2 أكبر درجة. بالنسبة لهاد t هذا le terme dominant هو هاد x à la puissance 4 ولا 1 في x à la puissance 4. Et puisque هاد a pi كيساوي 0 le coefficient dominant كيساوي 0 donc هاد le polynôme هذا راه un polynôme unitaire أولا كنقولو normalisé. Alors غادي ناخدو دو polynômes pi et q يعني les éléments de k de x. On a premièrement le degré de pi plus q est inférieur ou égal à le max et le degré de pi et le degré de q. غادي نشوفو علاش. Deuxièmement,
le degré de pi fois q est égal à le degré de pi plus le degré de q. إذن نبداو بالحالة الأولى، مغاديش نديرو لي ديمونستراسيون، ولكن غادي نهضرو على مجموعة الحالات في هاد لا بروبريتي الأولى. ألوغ غادي ناخدو هاد ليكزومبل هذا pi égale à x plus x au carré, q égale à x plus 2x au carré plus x à la puissance 3. Alors, le degré de pi شنو هو؟ Le degré de pi est égal à 2. Le degré de q est égal à 3. Alors نشوفو le polynôme pi plus q. Pi plus q. شنو كيساوي هذا؟ Alors pi plus q كيساوي x plus x au carré plus x. نجمعوهم نيشان يعني بلا ما نديرو هادشي هذا. Donc x plus x égale à 2x, x carré plus 2x carré égale à 3 fois x au carré, x à la puissance 2, أو x à la puissance 3 هي آخر حاجة. إذن شنو تلاحظو هنايا؟ Le degré de pi plus q est égal à 3. دونك فعلا هنا تلاحظو بلي عندنا ليغاليتي. رجعنا لهاد ليغاليتي هادي الأولى، يمكننا نحيدو ديك انفيريور إيكال ونديرو إيكال. دونك الدوغري ديال بي بلس كيو كيساوي في هاد الحالة لو ماكس، كيساوي لو ماكس. ولكن إلا رجعنا للحالة العامة راه تيقول لي انفيريور إيكال. إذا خاصني نعرف إمتى كيكون انفيريور ستريكتومون، لأنو شفنا الحالة ديال إيكال دابا، حنا ملي تنقولو انفيريور إيكال راه داخلين فيها جوج الحوايج، داخلة فيها الحالة ديال إيكال هي يساوي، أو لا ديال انفيريور ستريكتومون ديال أصغر قطعا. شوفو معايا دابا الحالة إمتى غادي تكون الدوغري ديال بي بلس كيو انفيريور ستريكتومون من لو ماكس du degré de pi et du degré de q. Donc غادي ناخدو هاد الحالة هادي pi ناخدو d égale à x 1 plus 2x plus la racine de 3 fois x au carré, وغادي ناخدو q égale à 2 moins x moins la racine de 3 fois x au carré. Donc غادي نجمعو بيناتهم. Donc d plus q شنو كتساوي؟ تساوي 3 plus x صافي. racine de 3 fois x carré moins la racine de 3 fois x carré غادي تمشي تبقى ليا 3 زائد x. لاحظوا معايا بلي الدوغري ديال بي بلس كيو ولا ديال d plus q شنو تيساوي هنا؟ وهنا نسميو h باغ اكزومبل ولا شي حاجة h. دونك الدوغري ديال d plus h كيساوي 1. دونك لو تيرم دومينون هو x، دونك لو دوغري هو واحد واخا ما تيبانش. ولكن لو دوغري ديال d إيكال 2 و لو دوغري دو h إيكال 2. دونك تلاحظو بلي في هاد الحالة هادي لو دوغري دو d plus h راه inférieur strictement من لو دوغري دو d plus ولا inférieur strictement من لو ماكس، من لو ماكس ماكس degré de d degré de h. دونك لو ماكس شنو هو لو ماكس ما بين جوج وجوج؟ هو نفسو الكبير في جوج مع جوج. لو ماكس ديال 2 افيك 2 هو 2. فعلا هنا الدوغري ديال d بلس h راه صغر قطعا من جوج لأنه تيساوي واحد هنايا. دونك هادي هي الحالة اللي تيكون فيها ما تتكونش فيها ليغاليتي. دونك ليغاليتي امتى تتكون؟ عندنا جوج الحالات اللي تتكون فيهم ليغاليتي، يعني ممكن نعوضو ديك انفيريور إيكال باغ إيكال. دونك امتى لو دوغري دو بي بلس q soit égal au max degré de pi degré de q. امتى غتكون هاد القضية هادي؟ عندنا جوج الحالات. الحالة الأولى إلا كان لو دوغري دو بي ما كيساويش لو دوغري دو q. إلا ما عندهمش لو ميم دوغري بحال الحالة الأولى اللي شفنا في هاد المثال الأول، هذا الدوغري ديالو بي هذا الدوغري ديالو q، فاش جمعناهم
شنو اكبر درجه غتكون؟ اكيد ان اكبر درجه غادي تتخاد سواء من بي او من كيو. علاش؟ لان هذاك لو تيرم دومينو ما غاديش يتقصى، ما غاديش يتيليمينا فاش غادي نجمعو. في الاخر فاش غنجمعو دائما هذاك لو تيرم دومينو غادي ناخذوه من بي ولا من كيو. مثلا في هذه الحاله خدينا من كيو هو اكس على بويسونس 3، ما عندوش كيفاش يمشي. اذا الحاله ملي تيكون ما عندهمش لو ميم دوغري راه تتكون هاد ليغاليتي فيريفي. لو دوزيام كا الا كان عندهم لو ميم دوغري، الا كان لو دوغري دو بي كيساوي لو دوغري دو كيو، ولكن نزيد واحد الشرط افيك ا بي لو كوفيسيون دومينون ديال بي ديال لو بولينوم بي كيخالف موان لو كوفيسيون دومينون ديال كيو، غنسميه بي بي يخالف موان. دونك شوفوا معايا هاد الحاله هادي اللي خدينا هنايا، هاد الحاله ديال دي مع اش. علاش ركزت هنايا؟ ركزت ان لو كوفيسيون دومينون ديال دي هو المقابل ديال لو كوفيسيون دومينون ديال اش. دونك هو لوبوزي ديال بي بي ولا لو كوفيسيون دومينون ديال لو بولينوم اش. هنا عندي راسين دو 3 سين 3 فوا اكس على بويسونس 2، هنا عندي موان لا راسين دو 3 فوا اكس على بويسونس 2. اذا تنعرف انه فاش كندير لا سوم لو تيرم دومينون غادي تإليمينا، غادي تحيد، وبالتالي لو دوغري ما تيبقاش هو الكبير فيهم. يعني تتحيد هذيك الدو تنشوفو لو دوغري اللي قبل من دو، فهاد الحالة كان هو واحد صافي. اذا ليغاليتي كاينه غير في هاد جوج الحالات. في كل الحالات الاخرى كيكون عندي الانفيريور ستريكتومون. الوغ نشوفو دابا لو دوغري ديال لو برودوي. دونك لو دوغري ديال لو برودوي كيساوي لا سوم ديال لي دوغري بحال الان. دوغري دو بي فوا كيو est égal à le degré de pi plus le degré de q. نشوفو هاد القضية هادي، ناخدو ان اكزومبل. الوغ ناخدو بي égal à x plus x au carré و ناخدو q égal à 1 plus x. بي فوا q شنو كيساوي؟ الوغ هنا ممكن أننا نطبقو هاديك لا ديفينيسيون اللي كنا شفنا قبل، يعني هاديك لا سوم ثم نديرو دي كا x على بويسونس ك، و شاك دي كا نحدو شنو تيساوي. يعني غنكتب دي زيرو زائد دي ان فوا اكس زائد دي دو فوا اكس او كاري، وحنا غاديين ونبقى نقلب على ديك دي كا. يعني دي زيرو شنو تتساوي لنا نطبق لا ديفينيسيون، دي ان شنو كتساوي نطبق لا ديفينيسيون، انسي دو سويت حتى نكمل. ولكن في لا براتيك ما تنديروش ديك القضيه. هاي شرحت لكم لا ديفينيسيون كيفاش كتمشي، ولكن في لا براتيك ما تنديروش هذيك الطريقه. في لا براتيك تنحسبوا بالطريقه العاديه بحال اللي كنا كنديرو في لي كالكول، يعني في ار ولا في السن. يعني غادي نديرو تو سامبلومون لو ديفلوبمون النشر. عندي هنايا x plus x la puissance 2 fois 1 plus x. شنو كتساوي هادي؟ غادي نشر. دونك عندنا x plus x carré plus x carré plus x à la puissance 3. ثم نقادو لي كالكول، تبقى عندي x plus 2x carré plus x à la puissance 3. الطريقة العادية. كون طبقنا هذه لا ديفينيسيون نحصلو على نفس الحاجة، ولكن ما كاينلاش هذيك لا ديفينيسيون بالنسبة للناس اللي سيونس مات اللي عندهم تمارين من هذاك النوعيه. دونك بالنسبه لينا حنا ما نطروش القضيه هذه. دونك لاحظوا معايا شنو هو لو دوغري دو بي فوا كيو كيساوي 3. لو دوغري دو كيو هو 1، لو دوغري ديال بي هو 2. دونك 2 زائد 1 هي 3 صافي. دونك لو دوغري ديال ان برودوي هو لا سوم ديال لي دوغري. ممكن لينا نديرو لا جينيراليزاسيون اللي عندي بزاف ديال برودوي ديال بزاف ديال لي بولينوم. يعني مثلا عندي 3 ديال لي بولينوم دوغري دو بي فوا كيو فوا اش مثلا ولا فوا دي، شنو كيساوي هذا؟ هادي 3 ديال لي بولينوم درت لهم لو برودوي. هذا تيساوي لو دوغري دو بي زائد لو دوغري دو كيو زائد لو دوغري دو تي. دونك في لي ديفينيسيون كيعطونا الحاله ديال جوج، ولكن كنديرو لا جينيراليزاسيون يعني اون جينيرال با ريكورونس. مثلا بصفه عامه لا بغينا يعني نديروها بصفه عامه اكثر، لو دوغري ديال بي 1 فوا بي 2 فوا بي 3 فوا بي 4 حتى البي ان، يعني بزاف ديال لي بولينوم. ان بولينوم هو لو دوغري دو بي 1 بلس لو دوغري دو بي 2 بلس لو دوغري دو بي 3. يعني شحال ما كان العدد ديال لي بولينوم فتنحولو بحال الان تنحولو من لو برودوي لا سوم صافي. دونك مثلا إلا خدينا لو دوغري إلى هاد لو بولينوم هذا x plus
x à la puissance 3 fois x moins x à la puissance 4 fois x plus x à la puissance 5. بلا ما نحسبو هاد لو برودوي هذا، حنا محتاجين غير لو دوغري مثلا، راه هو 3 زائد 4 زائد 5 اللي هي 12. دونك لو دوغري ديال هذا هو 3، لو دوغري ديال هذا هو 4، و لو دوغري ديال هذا هو 5. دونك لا سوم ديالهم كتعطيني لو دوغري ديال لو بولينوم برودوي. واحد الملاحظة هنايا، دونك اون رمارك، إلا بغينا نهضرو على لو بولينوم ألفا بي، شفنا ديجا بلي كيمكن لينا ناخدو ان بولينوم ونضربوه في ان سكالير ألفا بي. شنو كيساوي هذا؟ كيساوي نفسو لو دوغري دو بي، تو سامبلومون. عندي ان بولينوم ضربتو في عدد ما تيتبدلش لو دوغري ديالو. هادي يعني شي حاجة لي باينة. الوغ مثلا بي ناخدو مثلا هاد إكس بلس إكس على بويسونس 3 ضربناها في 4 مثلا، غتبقى ليا 4 إكس زائد 4 فوا إكس على بويسونس 3. تلاحظو بلي الأس ما تيتبدل فيه والو، الأس ما تيتبدل فيه والو، إذن تيبقى الدوغري هو نفسو. إلا درنا لا ملتيبليكاسيون دان بولينوم باغ ان سكالير، يعني ضربنا بولينوم في عدد حقيقي أو عدد عقدي. Remarque, donc ناخدو دو بولينوم P et Q si le produit P fois Q est égal à 0, alors soit P égale à 0 ou Q égale à 0. Alors بالنسبة للناس اللي معادش يفهمو هاد القضية مزيان، نورمالمون اون جينيرال ان برودوي إيغال à 0 ما تعطينيش بلي راه واحد فيهم فهداك لو برودوي راه نول. هادشي هذا في التفاصيل ديالو في لي ستركتور الجبريك في لي زانو، ولكن في لي بولينوم وحتى في لي نومبر غيال كيف ما تنعرفو ديجا، إلا عندي أ فوا بي إيغال à 0 فبالضرورة أ إيغال à 0 ولا بي إيغال à 0. كنستعملو هاد القضية هادي بزاف في لونسومبل ار ولا في لونسومبل سي. حتى في لي بولينوم هاد القضية صحيحة، إلا عندي ان برودوي كيساوي 0 فبالضرورة واحد فيهم تيساوي 0. بالنسبة لا ديمونستراسيون ديالها ساهلة، غادي نخدمو بلو دوغري. هاد القضية ديال أنني ندير لو دوغري، ندخل لو دوغري في لي دو كوتي، غادي تشوفو أنها مهمة في بزاف ديال التمارين. كاين مجموعة من التمارين اللي كنستعملو فيهم هاد القضية ديال أننا ندخلو لو دوغري باش نافونسيو في ليكزيرسيس. دونك هادي اون تكنيك. إذن غادي ننطلق أنا من هاد بي فوا كيو إيغال 0 وغادي ندخل لو دوغري في الجهات بجوج. دونك لو دوغري دو بي فوا كيو، لو دوغري de pi fois q كيساوي le degré de 0. Par convention, on a dit que le degré de 0 est égal à moins l'infini. Et انطلاقا من القاعدة اللي شفنا ديال لو دوغري ديال ان برودوي شنو كيساوي le degré de pi plus le degré de q est égal à moins l'infini. Alors بما أن عندنا la somme كتساوي moins l'infini، يعني شنو؟ une somme كتساوي moins l'infini يعني سوا بجوج بهم moins l'infini، سوا بجوج بهم موال انفيني، اولا وحده فيهم موال انفيني وحده لا. دونك شنو تنعرفو؟ انه على الاقل وحده فيهم كتساوي موال انفيني. يعني باش تفهموها مزيان تفكروا لي ليميت. عندي مثلا ليميت بلس ليميت، امتى هاد لا ليميت هادي الاخرى غتساوي موال انفيني؟ الحاله الوحيده ولا جوج الحالات، ولا ممكن نلخصوهم في ان وحده فيهم تساوي موال انفيني وشي الاخر، اولا الاخرى تكون سواء عدد ولا موال انفيني. حنا ديجا كنعرفوا بلي الاخرى ما يمكنش تساوي بلس لانفيني، حيت قلنا الدوغري راه سواء يكون عدد، سواء يكون ان غيال اولا سواء يكون ان نونتي ناتوريل اولا يكون موال انفيني. اذا الا كان هذا موال انفيني وهذا موال انفيني فلا سون ديالهم تعطيني موال انفيني. الا كان واحد فيهم موال انفيني والاخر ان غيال ولا ان نونتي ناتوريل فلا سون تبقى موال انفيني. اذا المهم نقدروا نقولوا باللي واحد فيهم موال انفيني والاخر يكون كيف ما بغا يكون تو سامبل. دونك سوا غادي نقولوا لو دوغري دو بي ايغال ا موال انفيني، اولا واحد فيهم يعني لو دوغري دو كيو ايغال ا موال انفيني، اللي كتعطيني باللي ما معنى الدوغري ديال بي كيساوي موال انفيني؟ بالضروره بي راه نول، وهذه الدوغري ديال كيو كتساوي موال انفيني بالضروره كيو راه لو بولينوم.